الفشلات أفشل ناس بالعالم بتشوفونهم على التلفزيون استنوا عالوا بشار الشاور. يا زين الكويتيين ما يتحطلون من تخلص سوالفهم يبدون يسولفون بالسياسة ويتحلطمون على بعض. القروض كسرت ظهري خلاص ما فيني شدة. الله عجزنا وحنا ننتظر ابو رمية. انا ما علي قرض شو استفيد اذا طاحت القروض. انا قول طق لك من الحين لان المعلومات اللي عندي طايحة طايحة. هذول من صدقهم مصدقين ان القروض بتطيح؟ نعم تبطيح القروض تبطيح وحظك يبطيح. هذا ابو رمية الله يطول لنا بعمره على الف رجال النشني لقال فعل. الله يعطي ابو رمية على قد نيته ويطول لنا بعمره. قلامي بس قلامي. ايوه خالي وين قاعدين وين قاعدين؟ فوضى السالفة ولا فلوسنا لاقينها بالشارع يعني؟ شو الحكم اللي تقطر من حنجك فيروزون؟ عيني عليك باردة اكيد مو نبيل محلمك تقول هالحكي. يا جماعي لا تلومون بمشعل. كفو يا ابو نبيل كفو. الله يعافي الازمه الاقتصاديه اللي خلتكم انتم يا تجار تحسون بمعاناتنا حنا هالمساكين. مساكين؟ يا مال الزجاجين قول امين. وزجاجين السويسريه بعد. انا مو حارني الا هالمقاريد، كل ما طلع لهم واحد قص عليهم كلمتين صدقوا. انتوا ما سمعتوا خالي افلاطون شو يقول؟ من قبل 2400 سنه كان يحذر من الغوغائيه. لو افلاطون يدري انك بتقرا كتابه يا فيروزون كان هون وما صار فيلسوف. يا خوالي الكويت محتاجه حق قدوه. قدوه؟ مثل منو يعني؟ زين وليد الطبائي ينفع قدوه؟ يا معود هذا سيد يشاور فينا بعدين. زين عباس الشعبي ايش رايكم فيه؟ لا يبي باكر تصير ازمه عقل بالديره والله. يا خوالي نبي قدوه مثل مانديلا جفاره. استنوا عالوا بشار الشر. منى امرشه اول ما وصلت بنت الحلال راحت مع الجماعه عشان تبدي عمليات الاصلاح وتحل مشاكل الديره. شفتي وشلون؟ شفتي وشلون الشعب يحبش يا بنت امرشه؟ وانا احبهم بعد. بس ليش سوري ترس الشارع؟ هذه الخطة سويناها مع وزارة الداخلية يا خالتي أمرشة. وزارة الداخلية؟ إي نسبة الحوادث كمالها وتزيد بالكويت. قلنا لهم يبي اخذوا كاميراتكم ونقعوها وشربوا مايها. والله عندنا حل أسهل وأسرع. شلون؟ شوفي السيارات كلها قاعد تمشي حسب السرعة القانونية عشان تلحق تشوف صورج في دعيتج. أول مرة يمر يوم على الكويت ما في حوادث. هذا كله من بركاتك يا بنت مرشة. الله يجزاك خير. اي والله خالتي ما قصرتي. حاضرين حاضرين ولو بس الحين وين رايحين ان شاء الله؟ الحين بنسوي اصلاحات على قطاع التعليم. هلا هلا فيهم عاد يا مني ترى يستاهلون. الفشلات افشل ناس بالعالم بتشوفونهم على التلفزيون استنوا عالوا بشار الشاور.